الجو حر يا اسطى، ابعد شويه، ريحتك منتنه، هموت منك هفطس. ثم المفروض واحد بس اللي يمسكني. فعلا يا دون، المفروض انا اللي امسكك. ما اعرفش عبد غني جاي يخرقها ليه وسطينا. يا اسطى انت لسه صغير يا اسطى، هيستفرد بيك لوحده. لا يا جدعان، كده الكلام اختلف. هو قصده ايه بيستفرد بيك دي؟ هو انت الا ايه يا عبد غني ده؟ انت تقصد ان انا الا يا عبد غني؟ انت اتجننت في ودانك يا اسطى؟ خلي بالك عشان هو بيوقع ما بيننا. لا لا، الدون ما يطلعش منه الكلام ده. فهمه يا حماده. حسام اسمي حسام. قول لي يا حس. يا حس ما يعرفنيش كويس اصله، بس انا حبيتك انت وانت عارفني كويس. بقول لك بلعب بيك في الالتيميت تيم يا نجم، انت مكسبني الشامبيونز ليج. طب مشي بقى مشي، عشان ريحته وحشه وقرفني. امشي امشي عبد غني، امشي من هنا دلوقتي كده. طب انا ماشي، بس لو دخل فينا جون بسببك انا ماليش دعوه. انت بتزعلي كمان يا عبد غني؟ مش كفايه انت اللي مخسرنا الماتش اللي فات؟ طب امشي بقى دلوقتي عشان ما مشكش من النادي خالص. هي حصلت؟ طب انا ماشي ماشي. كمل يا حماد ده، كمل. انا سامع. قلت له الدنيا يحبني قوي بس يسمعني وهيعرف انا بحبه ازاي. ما صدقنيش، محدش صدقني خالص. انا نفسي ما كنتش مصدق ان انا ممكن اشوفك في يوم من الايام. بس الدنيا اهي بتتلاقى. عشان اجي واقول لك يا دون ان انا بحبك. لا بس انت بتحب ميسي اكتر. لا لا والله والله بحبك انت اكتر. طب احلف كده وحتى ام زحلف. لا قولها كلها، قولها كامله. والله بحبك انت يا دون اكتر، ونفسي اخد رقمك، تعزمني مرة على كبسة، اعزمك مرة على فول وطعمية، وتيجي تختم حياتك في الزمالك. ايه ده بص ايه ده، في عصفورة هناك جاية علينا. ايه ده، فين يا دون؟ فين؟ مش شايف حاجة. يا ابن اللعيبة، ايه الجون ده؟